اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك.